أهلا ومرحبا بكم على قناة كوكوت مينوت. اليوم جبت لكم وصفة مميزة وبزاف بنينة للبيض المسلوق، كامل رايحة تعجبكم مع الطريقة الصحيحة والصحية في سلق البيض اللي تخليكم تاكلوا الكمية اللي تحبوها بلا ما تنفروا منه. نروحوا نكتشفوا الوصفة مع بعض. في كاسرونة نحط 4 حبات بيض، لازم يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، وانتوما ديروا الكمية تاع البيض اللي تحبوها. نضيف عليهم ماء يغلي وملعقة صغيرة ملح وملعقة كبيرة خل، ومن بعد نحطهم على النار ونخليهم حتى يهزوا الغلية، ومن بعد نحسب عليهم 10 دقائق فقط ونطفي عليهم. بعد ما فاتوا 10 دقائق نحي البيض تاعي ونحطه في ماء بارد جدا ونخليه 3 دقائق ومن بعد نقشره. الطريقة هذه رايحة تسهل عليا تقشير البيض. وكما راكم تشوفوا البيض تاعي راني نقشر فيه بكل سهولة. نكمل نقشر كامل الكمية اللي عندي، من بعد نروح نقسم كل بيضة إلى قسمين. وهنا حبيتكم تشوفوا انه ما بين الصفار والبياض ما تشكلش عندنا اللون الاخضر، وبقى صفار محافظ على اللون تاعو، وهذا بفضل الطريقة الصحيحة اللي سلقنا بها البيض. وهنا في مقلة نحط كمية من الزبدة، نضيف عليها كمية من الزيت ونخليها حتى تذوب. نضيف عليها كمية من الفلفل الحار ونقليه شوية على نار قليلة. من بعد نضيف عليه رشة فلفل أسود وشوية كمون وشوية ملح، ونخلط كامل المكونات مع بعض. بعد ما تقلى الفلفل تاعي نضيف عليه 2 حبات طماطم متوسطة الحجم بعد ما قشرتها وقطعتها إلى مكعبات، ونخلطها مع باقي المكونات. من بعد نغطي عليها ونخليها على نار قليلة حتى تطيب. هنا بعد ما طابت الطماطم تاعي نحط كمية البيض المسلوق اللي كنت وجدتها من قبل، ومن بعد نحط عليها كمية من الجبن المبشور، نغطي عليها ونخلي الفرماج حتى يذوب. بعد ما ذاب الفرماج نطفي عليها ونرش عليها شوية دبشة. وهاوليكم الطبق تاعنا بعد ما وجد. هاد الوصفة مليحة بزاف كوجبة فطور للناس اللي تحب تاكل البيض في الفطور، والطريقة هذه في تحضير البيض المسلوق لو كان تجربوها رايحين تدمنوا عليها. جات بنينة بزاف قد ما نوصف لكم وقليل. ننصحكم تجربوها وتستمتعوا بها، خاصة الناس اللي تحب البيض المسلوق. وصفتنا لليوم كانت خفيفة ظريفة، نتمنى تكون عجبتكم. استنونا في وصفة جديدة ومع السلامة.